حضور تاع القاده الشعبيه الجزائري في هذه المنطقه من خلال واش دشنا اليوم. اليوم رانا دشنا راكم تشوفوا يعني nous avons donc يعني déployé un dispositif pour permettre à ces jeunes d'accéder au financement de leurs activités qu'il s'agit يعني افراد او مهنيين او مؤسسات. وحنا فخورين يعني بوجودنا في هذه المنطقه لدعم يعني شريحه من مواطنينا اللي عنده طموح باش يدير مؤسسه او يمول مؤسسه تاعو ولا كان هي يعني موجوده على الساحه. كذلك يعني قمنا ب يعني فضاء يعني تجاري للصرافه الاسلاميه كذلك. عندنا 9 منتوجات والمواطن هو عنده عرض واسع ومتنوع، وحنا نرحبوا بالمواطنين اللي عنده طموح او عنده شركه راهي متواجده او عنده شركه في صدد يعني انجاز، احنا راح نرافقهم يعني بالتمويل.